السلام عليكم، معاكم بقلوجة. شو هذا؟ وين لحقتني هادي سودا ستريم هادي؟ تنجم تقول appareil تقلب لك الماء فيه الغاز، كيما نقولوا حنايا، كيما نقولوا الفيشي ولا فاهم l'eau pétillante. شوف هذه هي l'appareil، شوف وين مصنوعة، شوف شكون اللي تصنعها، شوف راك فاهم. كانوا ولاو دولة في 1948. شوف شا ولاو يخدموا، العالم complet يسمع بها هذه، راك فاهم. ولا هاد l'appareil حققت نجاح باهر. شوف شوف، ولا تريسينتي لا والو، ما تمشي لا بتريسينتي لا والو. شوف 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 شا عندك، عندك القرعة، وعندك القرعة تاع الغاز هاي وينه، شوف، وعندك l'appareil هاي وينه، لا تريسينتي لا والو، راك فاهم. شوف ما شاء الله، شوف تعمر القرعة هذه بالماء حتى لهنايا، بالماء normal، الماء حلو، وتحل ال bouchon وتبلاصي هذه هنا لداخل، والقرعه تاع الغاز هذه تندار هنا من اللور. هذا CO2، هذا ما هو والو، راك فاهم. شوف ها وينه، شوف CO2، وهذا حديده، القرعة هذه حديده، راك فاهم، شغل كيما القرعة تاع الغاز. وهذه consignée، تنجم تقول كيما القرعة تاع الغاز، كي تروح تشري وحده، كي تسلك هذه وتروح تشري وحده اخرى، تعطي لهم هذه ويعطوا لك وحده اخرى وتخلص قلك، فاهم. شوف هذه دير لك 60 ريتلا تاع ما، راك فاهم. شوف هذيك بدك تبلاصيها لهنا من اللور هكا، ايا ومن بعد ما عليك غير دير القرعة هذه هنا وتدرك على القفله هنا. كي تدرك على القفله هنايا تبعث لك الغاز منا داخل الماء direct. سبحان الله. غير البارح ولاو دولة. شوف شو ولاو يخدموا، شوف قحاير. ايا السلام عليكم، تلاقاو في الساعة تاع زمخارير.